اليوم اشتريت سيارتين مسويات حادث من المزاد، سيارات حديثه، سيارات ماشية ممشى قليل. طبعا دا احاول ابتعد عن السيارات اللي هي ال clean title من المزاد، لان صراحة دا تجينا مشاكل ميكانيكية كلش هواية. فقلت خل اجرب حظي بهذين السيارتين المضروبات، سيارات موديل حديث ماشية قليل ولكن مسويات حوادث. فطبعا هذا المزاد يبعد عن بيتي ساعتين، اجيت هسه يطلعوا لي السيارات، طلعوا اول وحده هياته، خل اصور لكم اياها، اعطوني رايكم بالضربه وبالسياره وبالسعر، خليكم وياي. ان شاء الله نقدر نسوقهن، انا ما اعرف راح نقدر نسوقهن لو لا، لان تعرفون سيارات مضروبة، ما تدري شنو الحادث على شنو مأثر. هي بالصور مبين ما بيهن شيء، بس الواحد بعد ما يعرف شو الحادث على شنو مأثر بالضبط. اول وحده طلعت هياته ابو الشفل، ابو الشفل لا تضرب المرسيدس حتى شنو، اي عافية، خليك حباب. هاي طبعا اول سيارة طلعوها موديل 2022 سوبارو ليجاسي، هاي ضربتها، لا سوبارو اوت باك، ليجاسي اوت باك، هاي ضربتها. طبعا ضربتها مو كلش قوية، ما بها شيء من ورا. okay ال wheel، انا عبالي ال wheel مضروب، ال wheel ما بي شيء. عندنا باب، عندنا شاملغ، وعندنا ضوء ودعاميه وبنيد. ضربتها طبعا مو كلش قوية مثل ما تشوفون. عندنا هنا ضربه بالشاملغ، ضربه بالباب. هذا باب طبعا لازم اشتريه لان هذا الباب صعب يتصلح. هذا الشاملغ همينه لازم اشتريه. عندنا بنيد همينه متضرر شوية، وعندنا الضوء هذا متضرر شوية. شوفون هاي الصفحة، اتوقع عم بها ضربه من هاي الصفحة. هاي همين عندنا باب لازم تتبدل. والله كانه الضرر كبير، كانه الضرر كبير. okay هذا الباب لازم يتبدل، الباب اللي ورا يتصلح عادي. وهاي الدعاميه هاي همين تتصلح، ما عليها شيء. يعني اتوقع القطع اللي راح نحتاجها بس باب، بابين اماميات، شاملغ وضوء امامي. نفتح السيارة، الباب واقع ما شاء الله. شوفوا الداخل مالتها، طبعا الداخل مالتها شكله كلش حلو. شوف يعني اني يعني ما اعرف والله العظيم صدق لعبت نفسي. باع الشعر مال الكلاب، ما ادري بزازين، ما ادري كلاب، ما ادري شنو. يعني ادري شنو اللي كان يسوق كلب، والله ما يا اخي ما بس تعال باوع شعر الكلب، ادري السايق كلب لو شنو، ما دا افتهم. شوف اللي ورا. شنو هو؟ الشعر اللي هنا. اشوف شنو هاي يا اخي، يا اخي والله العظيم ما ادري. سيارة موديل 2022 بابا، شنو هاي؟ شنو هاي؟ لا اله الا الله، شيء لعبان نفس. ما تشتغل اي كتر كتر وشطل. بس هي شنو هي؟ الشاشة اللي بيها حلوة، كانه شاشة مال تسلا مسوي لها. سيارات التسلا هاي الكهربائية كلهم قاموا الشركات الحديثة يعني يكبرون بالشاشات، ولكن بعدهم يستخدمون جيجات بالسوبارو. طبعا السوبارو هي سيارة يابانية همينة مرغوبة كلش هنا بامريكا، خصوصا الولاية اللي انا عايش بيها اسمها ولاية اوريجن، مرغوبة السوبارو بشكل مخيف. شو تقول هاي ترجعنا سياقة، هاي ما بيها شيء مو؟ هاي طبعا السيارة اخذتها ب 63 ورقة مثل ما تشوفون بالشاشة، صارت عليها ب 6300 دولار، محركها 4 cylinder، it's still brand new. What do you think? Too much damage or it's It's still beautiful. Still beautiful. Yeah. The price is good. خلي نشغل، يا الله. جاب السيارة الثانية؟ لا ما جاب السيارة الثانية. okay بسم الله الرحمن الرحيم. okay الباب ينسد، يعني نقدر نرجع بها السياقة، الحمد لله والشكر. ما شاء الله. شنو هاي؟ دا يقول لي اكو مشكلة بال steering. الله، هذا حتى هذا جر المحرك وياه والجير ابو الرافعه. okay خليها السيارة مشتغله، خليها السيارة مشتغله. اكو صوت بيها ما ادري ما شنو. ليش؟ ها؟ من هنا الدهن مالتها دا ينطرش، دا يبخ. وين؟ يمكن اكو بيها فتحه بالمحرك. لا يا ربك. زرف اكو دا تطفر. لا يا اله الكون. طاع ذاك دا يصب، ما ادري شلون. Smoke? No, it's نشوفها بيها دهن لو لا. الضربة شو موصلها لهناك؟ معقولة مضروبة من جوا؟ carriage هاي. لا لا بيها دهن، بس بيها دهن. شوف عشان طفر، شوف ذاك. وينه؟ على الشاصي، قام ينثر على الشاصي. والله شغل شغل، خل اشوف، خل اسمع الصوت. بس هي انه بيها دهن، يعني مو ما بيها دهن. والله عايزها jump. استغفر الله العظيم، استغفر الله العظيم يا رب. شنو هذا الدهن اللي يطفي؟ طفي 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 طفي. ما اعرف شنو اللي صار يعني، وما اعرف شنو اللي دا يصير حاليا، ولكن ما يعني ما ادري، ما اعرف شنو هذا. هذا مكسور، شنو هذا المكسور؟ هذا كانه ما اعرف مدى ها هذا مبرد مال دهن يمكن، او شيء متعلق بال brake مكسور، مو بالمحرك هذا. بس ها قد ما الضربة قوية خالع، تشوفوه مكسور هذا، هياته ينفض دهن منه. اذا هاي السيارة لازم تنسحب. اخ ما تنساق هاي السيارة، لازم تنسحب. استغفر الله العظيم يا رب، استغفر الله العظيم يا رب. You see like right here, you see the hole like in front of my finger? Yes. خلينا نشوف هاي بالله. استغفر الله، هاي موديل 2017 ماشية 37 ألف ميل ولا 35 ألف ميل. هاي اخذتها ب 28 ورقة صارت يعني بالضبط. بس هذا ليش هيك مغطي زايد؟ والله brother شكل سيارتين ما راح ينساقن. بسم الله الرحمن الرحيم. هاي ما يحتاج لها شطل، okay هاي يعني تبشر بخير شوية. بس والله ذيك كلش ضوجتني، ذيك السوبارو كلش ضوجتني، كلش كلش. بس ان شاء الله خير، دائما نقول ان شاء الله خير، دائما نقول ان شاء الله يا رب خير، نتامل خير. قطعه مكسورة يعني شو تريد تطلع مثلا؟ okay هاي امورها ان شاء الله احسن. ما بها بنزين تماما السيارة. القينا النظر على تانك البنزين، والله اغراضها كلها موجودة، الدعاميه موجودة. اقول لك بالله القيني نظر على تانك البنزين من جوا بلا امر عليه. ها ما بي كل شيء؟ okay تمام، خير من الله، الحمد لله والشكر. جبنا الشطل وجبنا ال cutter ونسينا نجيب الارقام. طبعا السيارة حنعوفها هنا على مود يجي يسحبها ابو شو اسمه ابو السحب. اي لا ما تنساق، حرامات. واحدة من مفاجآت ال auction انه يعني السيارة مضروبة صفحة والمحرك متضرر، شلون؟ ليش؟ منين؟ ما تدري، ما والله ما ادري يعني صراحة شيء جدا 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 عجيب.